السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي قناة أمان. واللي أول مرة زار القناة أتمنى تعجبو ويدير الاشتراك. اليوم معنا حلوة نتاع المراية اللي هي ناجحة 100%. هاد الطريقة اللي عطيتكم اليوم انا زوقتها من الفوق. هي نورمالمون ما كتزوقش من الفوق لانه كتجي الطبقه ديالتها كي المرايه بريو، ولكن حيت انا بيتها للضياف اليوم داكشي علاش كنت نزوقها بشويه نتاع الشكلاط في البيض. يمكن لكم نتوما الا بغيتو تزوقوها ما تزوقوها باي حاجه بغيتو، ما بغيتوش من الاحسن تتخليوها يعني طبقه عاديه. انا موافقه نديرها عاديه كنخليها يعني داك الفوق ديالها كيجي فيه واحد اللمعان تيجي زوين. نتوما شفتو كي تيجي داك البغيو ديال الفوق كيجي فيها في الفوق واحد البريون في كل. ولكن انا اليوم حيت بيضه الضيافه داكشي علاش زوقتها حطيت عليها الشوكولات البيض محكوك. المهم كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، واللي اول مره زار القناه يدير الاشتراك ويضغط على الجرس. ودابا غادي ننتقلوا للطريقه ديال الاستعمال ديالها. وكذلك كنشكر السيده اللي كانت وراتها ليا بصراحه، هي اللي كانت وراتني هذه الطريقه ومني وراتها ليا وليت كنستعملها واللي كلاها تعجبو تيبلي يعني فيها واحد البنه هائله، وتجي الطبقه التحتانيه فيها واحد الضو وواحد بحال شكل ديال الكيكات اللي كيديروا في التشيز كيك، كتجي رائعه بزاف. المهم انتم غادي تشوفوا معايا، غادي تتابعوا معايا طبقه بطبقه والطريقه ديال التحضير كل طبقه. دابا جينا على بركه الله. اول حاجه كنديروها كندهنوا المول نتاع الكيكه ديالنا بالشوكولا مع الدقيق. لان ديما الا بغينا نديرو كيكه نتاع الشوكولا ما ندردروش الدقيق بوحدو لانها كتجينا شابه. كنحاولوا دائما نديرو الفرص هو الشوكولات باش ما كيجيش هو الكاكاو باش ما كيجيش الكيكه ديالنا ما كتجيناش شابه. من بعد ما دهنتها بالزبده كندردرو عليها كلها هي صافي. دابا غادي ننتقلوا للعجينه. العجينه الطبقه الاولى متكونه من 2 البيضات، نص كاس نتاع سنيده في هذا المقدار. كنديروه نفس المقدار ثاني نتاع الزيت، نص كاس زيت روميه نباتيه، هو نص كاس بنفس المقدار باش كنعبروا سنيده وباش كنعبروا الزيت. كنديروا ملعقتين تاع الكاكاو الشكلاط الحلويات، تنديروا ملعقتين. الملعقه الاولى كنتبعوها الملعقه الثانيه، نزيد شويه حيت الملعقه الثانيه ما عمرات لياش بزاف. كنتبعوها ملعقه تاع القهوه كبيره اولا شاصيه. اولا شاصيه نتاع القهوه، يعني حسب اللي بغيتو نتوما. يعني عندكم تقرعه ديروا تقرعه، ومن الاحسن ديروا شاصيه هي باش كنخدم انا. كنتبعوها دابا البيض. البيضه الاولى، البيضه الثانيه. هذه بدون خميره، جنواز بدون خميره، كنخدموها غير باليد نتاعنا. ما كتخدمي على الطراب الكهربائي. داكشي علاش لابسه الصباعات. يمكن لكم نتوما الا ما عندكمش الصباعات ما تستعملوهمش، انا استعملتهم على قبل الشوكولات باش ما يشدلياش الضفاري ولا فيتيا. دابا كنتبعوا قبل ما نديرو غادي نضربوا هذا البيض نخلطو مع ديك السنيده او الكاكاو ونقاوم مزيان حتى كيذوب داكشي كله. هو كنزيدو عليه الدقيق تنديرو 5 تاع المعالق ديال الدقيق فقط، لان مده تاع التطياب ما كتكونش عندها طويله.
البنات هاد الطريقه اللي كنوريكم درتها معكم خطوه بخطوه لانها ناجحه، واللي كلاها كتعجبو الحمد لله. اي واحد كلاها كلنا كتعجبو. لان كاين بعض الناس كيديروها ما كتصدقش ليهم، كتجيهم ديك الطبقات الوسطانيه ما كتجيهمش واقفه. وكاين الناس اللي كيديروها بالعجينه عاديه بالخميره وداكشي، لا هي كتكون بهاد. دابا نديرو 5 ديال المعالق نتاع الدقيق. المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه، المعلقه الرابعه، المعلقه الخامسه. صافي كنخلطو مزيان داك العجين، لان هاد الطبقه الا درتيها حتى في التشيز تجيك رائعه زوينه. كيف ما كتشوفوا راه تتجي العجينه قاصحه، ما كتجيش العجينه مطلوقه بحال الكيكات. ها الشكل النهائي ديالها البنات شفتوها كي تجي واقفه. دروكا غادي صافي ننتقلوا نديروها في المول تاعنا. من بعد ما كنخويوها في المول كنحطوا شي كاس كنديروا فيه شوين تاع الماء باش نسرحوها على قد المول. دروكا صافي كنبداو كنصرفوها على هذا الشكل بحال كنقرصوها، نستعنوا بالماء. كنجيبوا يعني شي جبانيه اولا طبيصه فيه الماء، كنبداو نديرو هكا باش كتسرح لينا مزيان وما كتلصقش لينا في يدينا. وتكون متوازيه باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه، باش تجي الكيكه كلها هي متوازيه على هذا الشكل. صافي دروكا هو شتا من بعد ما نصرفها على الجوانب كلها وما كنقرصوها، يعني كتشد لينا هذا الشكل. دروكا غادي نخشيوها في الفرن، يعني درجه الحراره تكون متوسطه، وكنتابعوا ليها الطياب لانها ما خصهاش يفدوزها الطياب بزاف، خصها تكون يعني ساعه تنحلو كنقلبوا. كتخشي موس اولا مغرفه، داك الراس نتاع المغرفه رقيق العود تخشي كتقلبيه بمجرد انك تطلعيه ما تبعكش العجينه. صافي كنخرجوا الكيكه ديالنا من الفرن، لان الا فاتو دازتيها العجينه راه كتيبس وما كتبقاش البنه ديالها زوينه اولا تتحرق، يعني لان الشوكولات ما غاديش تبان لكم واش طابت ولا ما طاب. يعني على الاقل شي 5 دقائق، ما بين 5 دقائق 10 دقائق مده الطياب ديالها.
كاين المره اللي ما كتكملش 10 دقائق، كاين المره اللي كنزيد نكملها 10 دقائق. نتوما كتبقاو تقلبوها ساعه ساعه، مجرد انكم يعني غير تكمل 5 دقائق تتقلبوها. الا خديتي الموس او لا راس المعلقه او لا راس الفرشيطه ولا شي حاجه ما تبعاتكش عجينه، صافي كنجبدو الطورطه، كنجبدو الكيكه نتاعتنا من الفرن، ما خليوهاش تفوت ليها الدرجه، ما تخليوهاش تفوت ليها الطياب، لانه الا فاتني كي قلت لكم راه كتيبس اولا كتجي البنه ديالها مره كتحرق. صافي دروكا غادي نقشيوها في الفران، وحيت نقرب نجبدها غادي ننتقلوا الطبقه الثانيه الطريقه ديالها. ها هي من بعد ما خرجت من الفران، ها هي شتيها كتكون واقفه وطيبه. دروكا غادي ننتقلوا الطبقه الثانيه اللي غادي نصاوبوا. يلا شاهدوها معايا. الطبقه الثانيه كنديروا فيها نيدو، كنديروا 5 المعالق نتاع حليب غبره. نيدو 5 المعالق كبار، نديروا واحد، جوج، 3، 4، 5 سنيده. كنديروا 3 ديال المعالق كبار نتاع سنيده، 1، 2، 3. كنديروا 2 لافاني، من بعد كنديروا 4 نتاع ياغورت مسوس طبيعي. كنحركوا هادو بجوج حتى يتمزجوا بعضياتهم باش ما يتكورش لينا. صافي دروكا غادي صافي دروكا هي من بعد كنخلطوا داك الجميع كله. هو يمكن يكون تستعملوا كاع المعلقه، المهم كضربوا مزيان حتى كتحسوا بديك سنيده ونيدو، تخلط كلشي مزيان.
متضربوهاش في المونيليكس، غضربوها غير يديكم. يمكن لكم نبدل المعلقه احسن باش تجيني خفيفه. المعلقه دغيا كتضربو باش المعلقه كتجبد ليا هاد الجناب. هانتوما شفتوا داكشي تيبقى في الجناب، المعلقه كتجبدو. صافي دروكا ملي كنحس تخلص مزيان، يعني كنشوفو سنيده مبقاش دوك الحبيبات ديال سنيده كيبانو. نيدو ما كور ما والو. دروكا غادي ننتقلو باش نخويوها على الكيكات ديالنا، نزيدوها عليها عاد من بعد دروكا هي من بعد ما تخلطات. شفتوا كي تيجي السائل ديالها تيجي مطلوق، ما كتبان فيه لا سنيده لا كواريت نيدو لا والو، كلها هو متجانس. كنخلطوه غنزيدو على الطورطه ديالنا. كنقلبوها نسرحوها هكا باش تجينا تبقى متساويه. نضربوها بحال هكا باش تتقاد لينا. دروكا غادي نخشيها في الفران. ما يكونش مشعول تحت، يكون مشعول عليه يعني هي الفوق. النار تكون عنده غير من الفوق، والمده نتاع 5 دقائق او لا اقل. كيف الطريقه الاولى كنبداو مره كنقلبوا من هذا تنقلبوا الفوق، بما اننا نحطو صبعنا وما تبعناش هاد لاكريم كنعرفوها ان صافي راه عقدات ووقفات. واذا حطينا لقيناها باقي كتبعنا يعني كنعرفوها انها مازال ما طيباش، كنزيدوها حتى نحطو لقاوها ما كتبعناش. عاد ديك الساعات كنخرجوها ونديرو عليها الطبقه الثالثه باش ننتقلوا للطبقه الثالثه، لان بزاف الناس ما كتصدقش لهم الطبقه الثالثه. غادي نوريكم كيف نديرو ليها. ها هي من بعد ما كتخرج من الفران يعني كديروا يديكم كتلقاوها صافي وقفات، ما باقيش كتبعكم. هانتوما شفتوا كتحط يدك ما كتبعك والو، يعني كتخرجوها صافي من الفران كتعرفوها انها طابت. دروكا غادي ننتقلوا للطبقه الثالثه اللي غادي نديرو دروكا عندنا الطبقه الثالثه. كناخذوا 2 كيسان ديال الماء من هذا المقدار، بحال تقريبا المقدار باش جنت قبيله. دوك العنبه هو حاجه طبيعيه باش كنكونوا طابروا داكشي ديال الحلويات. كنديروا 2 كيسان. كنستعملوا الكاس الاول، كنزيدوا عليه الكاس الثاني، كنديروا 4 ديال المعالق كبار سنيده. 1 2 3 4. كناخذوا 2 لافاني
الخاصيات نتاع قهوة سريعة الذوبان. كنستعملو 3 ديال الشاصيات نتاع فلون، وحده كراميل وجوج شوكولات من مقدار صغير. كندير عليهم جوج نتاع الشوكولات. صافي كناخدو شي مغرفه نتاع العود وكنقومو بالتحريك نتاع داكشي حتى يطلق، وكنردوه دروكا على البوطه وكنخليوه. الطريقه نتاع السياب اللي مهمه لانه الا ما طابش بديك الطريقه راه تقدر ما تجيكمش واقفه تبدا تدخل لكم الماء. كتردوه مزيان من بعد ما كنحركوه كنردوه الى فوق البوطه حتى يغلى مزيان. حيت يبدا كيغلى كنهزوه من فوق البوطه كنخليوه شويه نعاودو نرجعوه فوق البوطه تاني يعاود يغلى تاني ونعاودو نهزوه المره الثانيه حتى يتستراح شويه ونعاودو نرجعوه يغلى المره الثالثه. عاد من ديك الساعات هانتوما تشوفوا معايا الطريقه باش كنسقيوه حتى هي انها مهمه. الا خلطتو سقيتيه بواحد الطريقه يقدر يثقب لك ديك العجينه وداك الطبقه الثانيه. خصنا ضروري نخويوه بواحد الطريقه. ها هو الخليط ديالو سقناه دروكا غادي نردو على النار. انا حدايا فرنو اصلا تاع الضو هو فاش غادي نردو غادي نزيد فيه وغادي نردو فيه. صافي كنبقاو كنحركو فيه مزيان. ها نتوما من بعد كيبقى تيغلى تنخليوه حتى كيطلع ديك الغليه كنحيدوه كنعاودو نخليوه شويه ونعاودو نردوه. المهم 3 مرات كيف قلت لكم. ها هي من بعد الغليه الثانيه دروكا تاني كنعاود نحيدوها واحد الدقيقه وكنعاودو نرجعوها تاني. دروكا من بعد ما كنحيدوها من فوق النار كنبداو نخويوها. اولا كنجيبو صفايه تكون بحال هكا رقيقه ومغرفه وكنبداو نخويو بهذه الطريقه. يعني ميمكنش لينا اننا نخلطو ونخويو دفعه وحده راه تقدر تقبل لينا من الوسط. كنخويو بهذه الطريقه هكذا. دروكا عاد كنقطعو ونخويو داكشي اللي بقى حتى هو مره وحده. نجيبهم هكا هكا